اذا كنت واحد من المستخدمين تاع تطبيق هيتش ولا يسير ولا غيرها من التطبيقات، لربما لاحظتوا انه واحد الخطرة يجيك سائق ويقول لك annuler الكورسه، ويجيك تساؤل علاش annuler الكورسه. et ben l'équipe، اليوم راح نحكي لكم هذه القصه، صارت لي انا وصحابي، ونفيدكم ب l'expérience تاعي باش نتوما ما تطيحوش في الفخ اللي قريب طحنا فيه حنايا، ولا ربما كان راح يؤدي لنتائج كارثيه. yo السلام عليكم l'équipe، j'espère que vous allez bien، مرحبا بكم في فيديو جديده. على بالي عندي بزاف ما درتش فيديو لاسباب اذا كم حابين تعرفوا، لا الا قعدت لها من بعد راح ندير لكم في فيديو وحده ونقول لكم واش كان صاري. المهم l'équipe، قبل ما نبدا هذا الفيديو ما تنساوش تهبطوا تحت، ديروا subscribe، تخليوا لي like ورايكم تحت في les commentaires، ورانا حنوليو la chaîne هذه وبقوة ان شاء الله. حبيت نسقسيكم l'équipe واحد الحاجه، راح تنزل série تاع فورتنايت ليجو ان شاء الله مع اليوتيوبر ميمحو، بلاكو، البوم، ياسين، بزاف بزاف عباد. ان شاء الله راح تنزل معاهم فيديو ان شاء الله، وراح نديروا série تاع فورتنايت ليجو ان شاء الله، ونبداو survival من zéro ونكملوا ان شاء الله حتى نفايتيو ال final boss. اما l'équipe، الى راكم حابين تشوفوا هذه ال série في la chaîne هذه ولا في la chaîne اللي راهي تاع ال gaming اللي تحتها، قولوا لي l'équipe واش من chaîne نهبط فيها الفيديو ولا ال série اللي راهي جاية. ايوا كيما قلت لكم، ما تنساوش ال like l'équipe. بسم الله، نبداو القصة تاعنا l'équipe. نهار رحنا l'événement تاع Digital Creator Award، ممكن ما سمعتوا به، خاصة بعد الاحداث المشوقه ولا الزرد اللي صراو، يعني بعد ما صرا l'événement هذاك، خاصة في مجال ال gaming اللي كان ما داهاش الفايبر باياز. على كل حال، المهم قلت لكم في l'événement هذا تاع Digital Creator Award، بعد ما خلصنا في الليل، هيا جينا باش نروحوا. كنت انا وصاحبي نجيب واليوتيوبر بلاكو، normalement كامل تعرفوه. ديسيدينا باش نروحوا، بصح شغل الشيراتون هي اخر événement درنا فيه تاع الشيراتون. بصح الشيراتون l'équipe جاي بعيد في الخلا، ما لقيناش transport direct. كنا à pied حنا، ما كناش بالطوموبيل. على كل حال، ما لقيناش transport direct. واش نديرو؟ واش نديرو؟ واش نديرو l'équipe؟ الو، قال لك نعيطوا لهيتش ولا اليسير. donc سينا يسير، ما لقينا حتى توصيله ولا ما لقينا حتى واحد قريب من ثم. هيا قلنا مالا نديرو هيتش. درنا هيتش، طب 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 طب، وتستنى تحط ال GPS تاعك، اللي حاب حتى يريسوفيها سائق من اللي كاين في ال area هذيك. جانا واحد السائق في ال area هذيك، لا علينا. الو، عيط لكم، السلام عليكم، انتم عيطوا لي، السلام عليكم، طاطا بطاطا، راني جايكم، ريحوا كيما راكم، راني جايكم. OK، coupé. شوية هكذا، انا واش ما فيشيت لي l'équipe، انا اللي درت هذه تهيجه، كان معايا قلت لكم نجيب وبلاكو. خرجت لي ايبيزا سيات matricule بطاطي بطاط، والتصويره تاع السيد خرجت لي جول واحد blanc ولا ما باليش، انا essentiel راكم فاهمين. هذا التصويره تاع السيد وهذا اسمه، نقمته امورات هذيك. هذه زعما شغل بيت تدخل في نظام الحماية اللي يبين لك الحوايج هذو. كنت نستناو هكذا ونستناو في السيات هذه تجي، يطلع علينا واحد مولا كليو ماشي كليو فراشه يا ربي، normalement 307 ولا 306، عفسه كيما هكذا، وشغل قديمة بزاف. يحل من الكار وهكذا يطلع علينا: اي اي، وعندي بزاف وانا نستنى فيكم، هيا l'équipe نقول نباتو هنا. شغل او كيفاش زعما شغل كيفاش تسنى فينا؟ ما فهمتش، دوختني. صبرت شوف، قدمنا والو، قلنا حابين نعرفوا بشويه، شغل الجماعة مشوكيين، راكم فاهمين. هاي الطوموبيل ما فيش عندي، جاني بنادم اخر، بنادم اخر، طوموبيل واحد اخرى، كلش اخر. رحت توالو، هيا قدمت توالو، طا طا طا، ها واش كاين؟ قلت لك نتوما دومونديتو هيتش؟ ايه حنا دوموندينا هيتش، بصح هيا طلعوا l'équipe ما نباتوش هنا. اك sûr بلي تو التوصيله تاعنا؟ ايه راني sûr من او بصح انا شغل ما فيشيت لي من matricule زي، طليت على ال matricule مش نفسه، طليت على سيد في التصويره زي هو زي، مش كيف كيف même pas. طليت على واش يقولوا له، كيما يقولوا على الطوموبيل، طوموبيل انا ما فيش عندي سيات بيضاء، وين انا راح نركب في 306 ولا 307 ولا والله مش فيه قريب مره، ماشي حتى كيفها. قالنا معليش، ركبنا مع السيد، بصح شغل فيا واحد التوسويس، واحد الشك مش normal. même الجماعة كي ندور ليهم، وركبت انا من قدام، كي ندور ليهم البلاك والزيكا نلقاو وجوههم شغل شاحبين هكذا، شغل مو فاهمين فيها والو، شغل حابين نروحوا برك. اصلا من هذيك الكورسه كانت جوية 3 ولا 4 تاع الصباح ولا استغفر الله ولا 1 تاع الليل ولا الله مش في، l'essentiel وقت متاخر بزاف ومازلنا ما تعشيناش اصلا. لا علينا l'équipe، ركبنا معاه بشوية بدينا نشيخو، même pas مازلنا ما ديمارينا شويه، قال لي annuler كورسا. لا annuler كورسا، سؤال واضح زعما شغل له annuler كورسا. انا حكمت كورسا برج نروحو، علاش نانيليها؟ وكانت ما فيشيت لي 50,000 انايا في l'application. وبدا السيد شوفير وهم يديو معايا تهيج، وانا انسان شغل زوالي، ويديو معايا ما بليش 70% ولا مانيش عارف قداه، ويطير لي انا غير 15,000 من الكورسه، وشغل ما جايش نديكم من الشيراطون للشراقه بال prix هذا. قلت له حبيبي، شغل بصريح العباره، شغل خرجت الطيطه يعني هذه فيها العفسه، c'est que نهضر بالمنطق. قلت له شغل حبيبي ما تخدمش معاهم، اخدم وحدك، ما ساعدتكش الخدمة معاهم، اخدم وحدك. قال لي شغل وحدي ومن شغل زعما شغل حب يكوفها باللي زعما العفسة اللي يدير فيها وصحيح، وهي العفسة اللي يدير فيها غلطه 100% حرام عند ربي. يا خوتي، الشركة راهي تخدم، ما يهمنيش انا شركة جزائريه، مصريه، فرنسيه، تكسنيت معاهم ولا دخلت معاهم زعما كعامل ولا كموظف ولا ça dépend كسائق. يا خويا، ما عجبتكش خدمة معاهم ما تخدمش، ما ساعدتكش دراهم ما تخدمش، ماشي انت تروح تولي هكذا تولي تسرق. يجيبوا هما les clients، راك فاهم، انا خادمي تعبين على ال programme وهذاك وامورات و l'application، يجيبوا. les clients، بعد جيت تايا و annuler و annuler تسرق، وهذه ولات داخله في سرقه. قلت له ما ن annuler صاحبي، قلت له ولا نديرو bonne affaire. شاف فيا هكذا، قلت له نديرو bonne affaire، قلت له تنقص لي في ال prix ن annuler. وانا شغل ماشي بيا باين نقص لي بال prix، والله ما بيا باين نقص لي بال prix، شغل كيما هو مسنطح حبيت ندخل له انا، شغل دخلت automatiquement سنطحت معاه. والجماعة من اللور ولا بلاكو هكذا مسكين، بلاكو نجيب يديروا هكا هكا. نجيب مسكين يرقد، نجيب فيه عفسه تسيكو يرقد normal ومعليش ومعليش. وشغل نجيب ثاني يخدم بال logique كيما انا، بلاكو ما فاهم فيها والو، ترن مو حاكم لا من لا من. شاف فيا هكذا السيد هكذا، بعد قال لي تامرحي، تا قال لي تامرحي، زعما شغل من بعد ما كنتش نعرف واش تامرحي هذه. من بعد دار لي نجيب قال لي شغل معناتها تفايق زعما تاع رجله ولا شغل mais question تاع رجله ولا والو، شغل خرجت له ال logique زعما هكا. بعد نجيب بشوية هكذا، نجيب نطق على النيه، قال له او مدايرين تاع Digital Creator Award، مدايرين code promo، زعما شغل تنقص لنا شوية من الاخر. شاف فيه هكذا، من بعد دار ليا خلاص ما تانيليش ما تانيليش، قال لي دوك نوصلوا ندير لك code promo. لا انا l'équipe كي قال لي code promo انا وين راح بالي باللي راح ينوض مشكل كبير. انا ما كنتش même pas خمم في روحي ولا خممت غير في الجماعة اللي ورايا، بلاكو نجيب زعما شغل نديهم في الجره. وشغل انا في عفسه شغل ماشي نفياخ، شغل automatiquement نلصق مع السيد قد نعملو قد عقلو، حب يسترجل نسترجل معاه كيما يحب ياكو فاهمين. code promo قلت له انا واقيلا bagarre شكوبي سي جاي شغل والله غير جاي قهوي، قسما بالله هي l'équipe ربي يغفر لي، انا ماشي نتنمر على عباد ربي ولا جاي واحد القهوي ما تامنوش عقل. هم الجماعة سقسيو بلاك ومن بعد دخلوا له la chaîne تاعو تاع اليوتيوب ولا سقسيو زيكا في الانستغرام، قولوا له كيف دوك يحكي لكم بالتفصيل. كي ديمارينا بدا السيد يحكي لنا وعندي صاحبي في الحبس ومنا زعما شغل يهضر برجله زعما شغل يسترجل، ما تدخل لي في sujet طول هذا. قال لي شغل طحت لي رجله وما تانيليش الكرسه ومنا شغل ما شفيتكش انا زوالي. قلت له صاحبي، قلت له شغل ما عجبتكش ما تخدمش معاهم زعما، واي ما تساعدنيش خدمة وحدي وكيف شغل نجيبوا لك اليوم من شغل خرج لي طاي طاي ما جبتهاش ترقد لي، قول لي بلي نسرق من الاخر، ما طيح لي لا ما باليش انا شغل دير في حاجة مليحة لا زوالي لا والو، زواليك تكون في الحرام. خي حنا ديما في الجزائر لنا يزبلها ويخرب لها ديما بها، ومن بعد يقول لكم تحبوا الزواليه وما عرف واش نهي. ماشيين في الطريق ومن بعد السيد بدا يهضر لي عاقبين في واحد الكارطيات اللي كيف والله ما نعرفوهم، قسما بالله ما نعرفوهم. انا شغل قلت له حطني تو الاوتيل القدس في شراكة، parce que لا ثم البلاصة خدمنا فيها déjà l'événement من قبل تاع اولمبيس، وعلى بالي شغل البلاصة هذيك شوية درت فيها انا والفايبر من قبل، تما نعرفها شوية ما نتلفش. كيما حطني في بلاصة jamais رحت لها في حياتي. حطني قبل ما يحطني l'hôtel القدس بدا يدخل بينا كارتيت، اصبر تشوف، يقول لي هكا اصبر تشوف، وكاين واحد اللي انا نعرفوني نسالو دراهم كون يعطي لي نتهلا في خويا ومن شغل يسي يبين لي باللي رجله زعما راك فاهم، بطريقة او باخرى يخلع فيا او يخلعني من الاخر. وانا والله العظيم والجماعة على بالهم اقسم بالله ماني مخلوع من واحد غير ربي سبحانه والديا، ما راني مخلوع بحتى واحد، ما على بالي بحتى واحد وما على بالي بحتى بشر. انا la fait اللي قال لي كي نوصلوا نديرو code promo، انا طول direct واش قلت له؟ قلت له هي نوصلوا نديرو code promo لبعضنا، شغل سايت كيما هو طاح مرحي انا طحت له مرحي انا ثاني. المهم بدا يدخلنا في كارطيات هكذا ويهضر بالرجله ويحكي لنا في المشاكل والحباسي وعفسه. يا ودي شغل دي حكايتك، شغل في داخلي انا جيعان وعيان في حطني والله يسهل، خذ روحك اهلك روحك ربي يسهل، شغل تفاكا من الاخر. مش مشكلتي حياتك هذه واش راه صاري فيك، مش مشكلتي parce que انا المشاكل اللي عندي في حياتي يكفيوني. المهم من بعد شوية هكذا واش قلت له؟ قلت له كي لحقنا بغينا نلحقوا l'hôtel القدس، قلت له حبيبي مازال كدور غير هنا. وسوس السيد صايا قال لك بلي هذا طفل وقيلا ويعرف البلاصة فاهم ولد البلاصة من الاخر، صح مش هضرتي كيما هما، بصح قال لك بالك يعرف عباد بزاف هنا. قال لي او لا تحوسوا. قلت له ها، قلت له باش نعاودوا نعيطوا لكم بعدا، مازلنا نروحوا نهبطوا نتعشاو ومن بعد نزلنا نروحوا. او صبروا نديكم تو صاحبي مدينا. قلت له تو صاحبك لا والو، حطني هنا نعرف les restaurants اللي تما. السيد بدا يتوسوس، قلت له لا مازلت من بعد باش تدي عندي كورسه ومن بعد على 12 تاع الليل ومنا في قلبي. قلت له يا اخي قبيلة قلت لنا صاي ما نزيدش ندي كورسات وما عرف ونعست وعييت ودوكا كورسات تتهرب. قال لا الناس فاقوا لكم، روحوا واش ديروا تدخلوا مع هيتشو مع ياسير والامورات هذيك وتبداو تسرقوا في les clients وتهلكوا في عباد ربي. المهم السيد فحت طفى تليفونه طول مرة. حنايا دخلنا في واحد الكارتيكا طايحين شغل نعرفوا البلاصة، والله ما نعرفوها، قلت لك شايفها بركة l'équipe زعما درت فيها شوية هكذا ودخلنا في واحد ال quartier ما نعرفوش. على كل حال انا بلاك ونجيب ماذا شوية هكذا كي حضرنا من الطوموبيل انا كنت منيرفي l'équipe فيها stress وبديت نرجف اصلا شغل منيرفي. كي هبطنا l'équipe بداو يكالميو فيا شغل زعما فاتت خلينا منو منا، و l'équipe au même temps والله غير هما بالذات راهم مشوكيين كي بلاكو كي نجيب في زوج راهم مشوكيين راهم فيا. mais مانيش نقول لكم انا l'équipe باللي سواقة وكل تاع هيتش ولا تاع ياسير ماهمش مليح باه نتفاهموا. لا ورا لا فات هذه حوسنا على restaurant في الليل جوايه 1 ولا ساعتين حنا ندورو في الشراكة الدعوة مسكره، غير كاين واحد les restaurants الا من رحم ربي اللي يحلوا في الليل. رحنا توالم كلينا هكذا تسمى فرزنا اموراتنا جينا مروحين. كي جينا مروحين عيطنا ثاني لهيج، جانا واحد اخر انسان ناس ملاح وليد فاميلا. على كل حال اقسم بالله درنا معاه affaire bien شباب وتفاهمنا، وصل منا وزاد وصل بلا وصلنا حنا لواحد البلاصة يا ربي راح لي اسمها الجي ونجيب لا تفكرها ويقولها لكم في commentaire. كنا بيتين توالهم واحد البلاصة هكا هكذا وبلاكو يزيد يعاود شغل كي يوصل يوصلنا هكذا يعاود يروح ببلاكو يروح هكذا direct باب الزوار ولا باب الواد ولا المهم تولى حبيبنا البومب. درنا affaire معاه والله غير انتيك ناس ملاح وليد فاميليا bien. même كي جيت نسلكم بعد واش قال لنا هذا السيد ال deuxième هذا؟ يجوز قلنا عطينا واش كتب ربي. اقسم بالله غير بالكلمة هذه يا خاوتي، اقسم بالله غير بالكلمة هذه، اعطيوني واش كتب ربي. والله العلي العظيم غير عطي شغل شافينا كي شغل خاوتو صغار هكذا، قلنا عطينا واش كتب ربي. تما باش شغل تفهموا الفرق بين واحد قهوي وواحد انسان في عقله يعرف يتعامل مع الناس، عنده حسن الاخلاق وحسن التعامل. على بالي قلت لكم l'équipe مانيش نجمع على اللي سواقة تاع هيتش complet ولا اما هذو العباد الله غالب، شغل ما تقدرش تحدهم، ما تفيقلهمش، يجيك هكذا ناس ملاح ما تفيقلوش. قلت لكم ال deuxième هذا والله غير كيما قلنا ناس ملاح ولا تفهم، ربي يعطيه الخير على كل حال. ما نعرف يشفع عليا ولا ما. انا والله ما شفيت على وجهه، بصح لا شاف الفيديو هكا وجا comme par hasard هكا جاتو coïncidence القصة هذه، ربي يعطيه الخير ان شاء الله. حبيبي l'équipe، انا الحاجة الاولى دوك راه نعطيكم واحد النصيحة تما تاع overall l'équipe. انا لما انيليتش كورسا، لما درت له زعما رايو هكذا وما غاضنيش زعما على اساس انه زاولي، كلنا زواول على كل حال، ماناش قاعدين في الرخاء ولا. انا لما حبيتش نسمع له الهضرة l'équipe، parce que اول حاجة الحاجة اللي يدير فيها حرام، داخل في plateforme واحدة اخرى ويسرق لها في العباد و les clients منه، ومن بعد شغل يولي تعاود شغل هكذا يخدم au noir، هذه حرام ومش قانونية اصلا. ال deuxième يا l'équipe، ما تطيحوش في الغلطة اللي طحت فيها انا، تركبوا في طوموبيل خاطيه وطوموبيل ماهيش نفسها ولا مش نفس واش افيشالك في l'application هذيك، شتو افيشالك كي تشوفوا قدامك، ما تشوفش قدامك ما تركبش. troisième chose l'équipe، بالكم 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 تانيليو الكورسه، خاصة الاولاد الصغار اللي بالك حابين يتحلبوا هكذا ولا يطيحوا زعما يعرفوا شوية هكذا وتجيهم اول مرة ويديروا هذه العفسه، بالكم تانيليو الكورسه خوتي، تانيلي الكورسه راك شغل مكس على هي مكش على حماية على كل حال، ويا الحامي وربي سبحانه، mais على الاقل l'application هذاك عندهم المعلومات تاعك وعندهم المعلومات تاع الشخص اللي بعثوه، même si ماهوش هو، يجبدوا الشخص اللي عطالو ال programme ولا اللي عطالو ال compte تاعو بقدر يخدم في بلاصتو وهو يجبد السيد هذاك. انتم une fois تانيليو واللي ما عندكم حتى علاقة مع هيتش، كي تانيليو كورسا ما عندكم حتى علاقة مع هيتش ولا مع ياسير، انتم تانيليو هذيك هي الحشوه. واش يروح يصرى لكم l'équipe؟ لا داكم البلاصة ما تعرفوهاش، ما واحد ما سمع بكم، لا داكم تو الجماعة وكريساوكم واحد ما سمع بكم، ما عندك تروح لهيتش تشكي تقول له ما كذا، يقول لك تا انيليت الكورسه، تحمل مسؤوليتك. même l'équipe، même l'équipe شغل الدراهم ما يحضيكش، parce que لا des fois قادر تانيلي والله العظيم l'équipe هم جاو حكاو لي جماعة كي حكيت لهم انا قصة تاعي جاو حكاو لي، même كي تانيلي يوصلك par exemple البلاصة اللي تحوس عليها، ايه يوصلك هكا انيليتو يوصلك و normal، بصح كانت ما فيش 50000 مثلا يقدر يقول لك 100000، فهمتوني؟ يقدر يقول لك 100000، يقدر يقول لك 200000، ما تسلكوش، قادر تولي في حاجة اخرى، تولي في مشكل، يجيب لك جماعة، شغل l'équipe لازمكم تستخدموا عقلكم l'équipe، مادام l'application هذه هاي واش ما فيش تبع قانون l'équipe، تروح تتبع الجماعة كيما هذو قسما بالله العلي العظيم غير راح تجيبوها في رواحكم l'équipe. حبيت نفيدكم بالقصة تاعي باش يا جماعة شغل ما تطيحوش في ال point ولا الحفرة اللي طحت فيها انا، والحمد لله على كل حال طحنا في غلطه mais ايفيتيناها الحمد لله بتوفيق من ربي، شغل ماشي question زعما فياقه ولا رجا. وكيما وصيتكم حذاري l'équipe تانيلي كورسا، امشيو قانونيا، ما عجبوش الحال حب يانيلي كورسا حذر حذر و normal، ولا قادر حتى تعيط لل customer service ولا كيف يقولوا له، المهم لل support تاع هيتش ولا اليسير هما يفكوا لكم المشكلة خاوتي. هذه هي l'équipe، بغيت نفيدكم بقصة تاعي، نتمنى ان شاء الله واحد ما يطيح في الحفرة هذه، واحد ما يطيح في الفخ هذه، وكامل ان شاء الله تكونوا سالمين غانمين وتوصلوا، parce que الا كاين بزاف عباد راهم يركبوا مع هذو هيتش ويسير، كاين اللي اختو تروح بعيد، كاين اللي بنته تروح بعيد، كاين اللي مرته تروح بعيد، كاين ماشي غير الدراري اللي راهم يركبوا، كون فاهمين. imaginez قادر تصرى لاختك ولا امك ولا خوك ولا. نتمنى l'équipe ان شاء الله تبارطاجيو الفيديو هذا ان شاء الله باش توصل بزاف عباد ونفيدهم بالمعلومات هذو، وانتظروا الحلقات اللي راهم جايين ان شاء الله، راح نوليو اليوتيوب بقوة باذن الله الواحد الاحد. ما تنساوش l'équipe تشتركوا في القناة باش ان شاء الله نوصلوا 20000، مش قبل 2024 بصح نسيو ان شاء الله possible تاعنا. كان معكم الزاكس، تهلاو في رواحكم، thank you so much. و la chaîne تاع gaming راهي تحت في ال description ثاني الا حبيتوا تابوني فيها. السلام عليكم.